هلا خلصت جلسة الديرمارول وغسلت وشي. ومهم كتير تغسل وشكم منيح لأنه كريم التخدير ما بيصير يضل على البشرة فترة كبيرة. وشي مثل مو شايفين أحمر، حسوا وشكم كأنه محروق من الشمس. فهبخ عليه أذان ثيرمال ووتر اللي هي المياه المعدنية يمكن بالعربي. الثيرمال ووتر كتير بتهدي البشرة، فبنصح فيها أذان أو دراش أو أي شي، أي شركة من ضروري أذان. بس افين دايما بتلاقوه بالعيادات. او في طريقة احسن لتهدوا بشرتكم تخففوا الاحمرار، هي موجودة الطريقة بالويب سايت تبع افين. تجيبوا محارم وتحطوها مثل على وشكم، يعني كأنه شيت ماسك، وتبخوا المي بعدين عليها. فتقريبا مثل فكرة شيت ماسك بس من افين. حطيت كل المحارم على وشي وبخيت عليها افين، وبعد شي 5 دقايق هرجع لكم. شكلي غبي طالع بس عادي. إصابة كتير عامل إن أنا عندي دقن فكتير بيساعد. يعني نصيحة استخدم ريتانول، فيك تستخدم 0.5 أو 0.25 اللي عندكم إياه أو اللي بشرتكم تستحمله. أنا هستخدم 0.5 لأنه هذا اللي عندي إياه. وهي استخدمت الريتانول على الوشي كله. فهلا إذا بدكم تستخدموا الريتانول، فيتامين سي، بيبتايد، اي شيء من هدولات يعني كتير ممتاز بعد الدرمارول. وحطيت الريتانول ما حط شي فوقه الا ممكن كريم مرطب ويكون بدون كحول بدون الوان، بدون اي شي بحسس البشرة. ف بس بعد نص ساعة، لانه الريتانول بده يمتص من البشرة نص ساعة. اذا حطيته فوق اي شي بخفف التركيز تبع الريتانول. الا اذا بشرتكم حساسة يومتها حطوا ريتانول مع كريم مرطب زيادة عشان تخففوا التركيز تبع الريتانول. واذا طالعين مشوار حطوا واقي شمسي، حطوا طاقية، حطوا نظارة شمسية، حطوا مظلة. وبفضل كمان انه تسووه بالليل او بيوم عطلة عندكم، يعني تاني يوم، مشان تعطوا شي 24 ساعة او 48 ساعة لحتى البشرة تهدى شوي. وانا ما بفضل لانه تحطوا الديرمارول تاني يوم تطلعوا بالشمس تحطوا واقي شمسي يكون مساماتكم لساتها مفتوحة. اللي بده يحطوا مكياج يحطوا مينرال فاونديشن، لانه ما بيصير تحطوا فاونديشن اي واحد تاني لانه بيدخل الوش لجوا، المينرال بيضل برا. والشباب الوشهم تاني يوم هيضل احمر، اكيد هيضل وشكم تاني يوم احمر. استخدموا بيبي كريم خفيف يعني على وشكم، فحلو البيبي كريم وما بيبين حاطين شي على وشهم. فانا بستخدم بيبي كريم عادي اذا وشي احمر او عندي حبوب او اكني او شي. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. بشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله، ولا تنسوا تعملوا سبسكرايب ولايك وشير. ومع السلامة. نسيت احكي لكم لانه فيكم تستخدموا فسدين. فسدين هو مضاد التهاب انتيبيوتيك، تستخدموه على وشكم بخفف كتير الاحمرار. ف حطوا، انا نسيته بصراحة احكي بالفيديو بس هلا تذكرت. تاخده بدون وصفة طبية، كل الناس فيها تاخده بدون وصفة طبية. فشايفتوني مكترت عادي. هلا بعد شي 5 دقايق او 10 دقايق بتلاقيه راح كله. نصيحة اذا بدكم تستخدموه ديرمارول استخدموه فسودين، هذا هو. هحط لكم صورته هون او شي.